صباح خير عليكم اخواتي. اليوم في الصباح فايق مع داك 7:30 باش نوجد ديك ال lunch box ديال بنتي. المهم هرست واحد البيض وقطعت هنايا قشر الصغيرين وخلطته مع داك البيض. صافي، ديك الساعة غادي نديرو هنايا في المقلة وغادي ندهنو فيها الزبدة. صافي، غادي نطيبو داك البيض مع بعض القشر، وديك الساعة غادي نديرو داك الفوق وديك الخبز التوز. صافي، ديك الساعة خليه يطيب ديك البيض. عاد ديك الساعة شافو ديك البيض طابت، غادي نقلبوها وغادي نديرو فيها هاد الطريقة، وغادي نديرو فوقو هداك جبن ديال الساندويتش ولا ديال البرجر. صافي، داك الساندويتش ديال بنتي واجد. بصراحة ليلى كيحماق على داكشي. ديك الساعة قطعتو في النص وحطيته هنا في ال lunch box ديالها، وحطيت هنا شوية السخاطه، داك بسكوي وحلويات ولا كاتو. درت هنا شوية الكاتشاب ودرت هنايا جوج تمر، و lunch box ديال بنتي واجده، بقى غير نسدو. صافي، داك الساعة هزيت داك ال sac ديال lunch box ديال بنتي وحطيت مسائل ديالها هنايا، وحطيت الماء ديالها هنايا في الشبكارة، والحمد لله بنتي مشى في المدرسة فرحانة، وأنا هنايا تنفطر. السلام عليكم. بزاف منكم سولوا لي على قبل داك الصوصة لاني شنو درتي فيها. صراحة اخواتي زوينة، واليوم غادي نشارك معكم داكشي قدامكم باش تشوفوها شنو درتو، وكيزي زوينة مع روز مع الحوت. المهم هنايا عاد جات محمد في الخدمة، جبت ليا هنايا منداري وليمون والبيض وهنايا الحوت. حد الحوت دائما تجيب محمد منقي، ولكن ضروري تنعاودو نقي، تنحيدو ديك شو اسمه داك الراس ديالو، وغادي نشارك معكم كيفاش نقي داك الحوت. المهم عندي هنايا فرشة تاع اسنان اللي ما تنستعملوهاش، هذاك الشيء اللي تنستعمل باش تنقي داك الباطن ديال الحوت، وصراحة تيجي فنة كتنقي بسهولة. اخوتي ها انتم الطريقة. شتو بعد ما نقيته مزيان، غسلته مزيان اكثر من مرة، وغادي نقطعو بطن ديالهم بحال هذا باش يشرب ديال الشرمولة ديالو. هنا اخوتي غادي نوجد هنا شرمولة، غادي ندير التومة وغادي ندير داك العصير حامض، ودرت هنايا تحميرة ولا الشونية، ودرت هنايا شوية الملح وشوية الكمون. ما تنكترش الكمون بس ما يجيش مر. وهنا اخواتي ديك شو اسمه كزبر ومعدنوس شوية، وغادي نرون. وهنا غادي نزيد هنا شوية زيت العود. صافي، ديك الساعة غادي نزيد هنايا شوية الخل. صافي، غادي نرون داكشي مزيانه، وديك الساعة غادي نضيف هنايا شوية الحار ولا السودانية. صافي، وصافي هاد هو الشرموله ديالي ها نتوما. ومن بعد داك الحوت اللي نقينا قبيلة غادي نديروه هنايا بس يشرب الشرموله ديالو. غادي ندير هنايا في الصغير طاسه، وداك الساعة غادي نسكتف داكشي هنايا اخواتي على خاص بلاتي، وغادي نقليو باش يشرب الشرموله ديالو مزيانه. ها نتوما داك الماء ديالو غادي نديروه فوقو. صافي، ديك الساعة غادي نغطاوه هنايا في الميكا ولا بلاستيك وندخلوه في الثلاجة باش يشرب الشرموله ديالو بلاتي ونقليهم. صافي، بعد وقت الغدا دابا هزيتو داك الحوت اللي شرمولينا قبيلة غادي نقليو. كنستعمل هنايا الدقيق اللي داك الدقيق ديال عجينه ديال الخبز، كنخلط فيها شوية النخاله الخبز. صافي، داك الساعة اخواتي غادي نديرو داك الحوت كامل وغادي نبدا دابا نقليهم. وضروري اخواتي هنا الروز، كنسلق الروز هنايا. صافي، ديك الساعة داك الحوت غادي نخليه تما يطيب. وها نتوما هاد هو اخواتي اللي محتاجين باش نصوبو داك الصوصه. المهم عندي هنايا اخواتي واحد حامض، ديك الساعة عصرته ودرت شوية الملح وشوية السودانية. هاد الصوصه اللي كتسولوا ليا، عندي هنا صوصه، كاينه انواع صوصه عندي هذا، ولكن احسن خذوا الصوصه ديال الشامبينيون كيجي بنين. ودرت ديك صوصه هنايا وزدت شوية الخل. صافي غير داكشي اخواتي، وغادي نخلطوه مزيان وصافي الصوصه واجدة. وصافي هنا اخواتي غادي نقلب ديك الحوت هانتوما. وصافي ديك الساعة بعد ما طيب ديك الحوت غادي نحيدوها تما في المقله، وغادي نديرو هنايا في الصفايه. وهاد الروز اللي سلقته قبيلة. دابا اخواتي غادي نوجد دابا الغداء. هاد هو الغداء ديالنا اخواتي، صراحة زوين بزاف وكنحمق عليها. وهانتوما كيفاش تناكلو، كنهز ديك الحوت وكنديروها في الصوصه وتنديروها هنايا في الروز. وهانتوما صحتكم وراحتكم، بصراحة بنينه بزاف. جيت هنايا باش نتسخر اللي خاصني، اخذت ديك الخميره ديال الخبز وخميره ديال الحلويات وواحد ال vanille وشوكولاته حبيبات وجبده، شنو بعد، والسكر سنيده ومايونيز اخذته. خاصني عاد هذا باش ندير فيه الكيكه. وغادي ناخذ السكر هنا ديال اتاي، وغادي ناخذ قلم هنايا، وغادي نشتري هنا confiture ما قاليش، وهنا شوكولاته جباتني داك الشوكولات. وهنايا غادي ناخذ هنا على قبل الاستراحة ديال الليلة غادي ناخذها. وهنا lingettes صغير باش ندير في ال sac ديالي والخبز. صافي غادي نخلص دابا، وداك الساعة خلصنا غادي نديو داكشي كامل في الطوموبيل وغادي نديز لهيه في المخبازه باش ناخذ داكشي. المهم داك الساعة اخذ داكشي اللي خاصني هنا في المخبازه، ومحمد كتستناني في الطوموبيل. صافي ديك الساعة غادي نشوفو واش داكشي اللي تسخرتو كامل كاينه هنايا. كاين هنايا فول وعدس وحمص كاينه. صافي هذا اخدتو على قبل استراحة ديال الليلة، حتى هذا اخدتو داكشي ساهل باش انك توجدي استراحة ديال بنتي. صافي ديك هذا العجينة ديال التمر زوينة ندير بها المعمول ولا شي حلويات. وهذا جباتني هذا على قبل ديك بحال كاس، الا غادي تصلى ليا غادي يبقى داك القاروره غادي ندير بها بحال كاس. صافي هنا كاين هذا اللي كنستعمل بها السكر ديال القهوة واتاي. ونشوف هنا شنو محمد جابه هنايا، كل واحد هزا شنو بغى يهز. صافي هنا محمد كيحماق على هذا بسكوي ديال الشوكولا، وهذا ديال الدراري، وشامبون ديال الدراري. وهنا تنحمق على الزريعة مخلط. هاد هو محمد كيحماق على الحوت ديال thon. وهنا خميرة ديال الخبز وخميرة ديال الحلويات، هاد هو كنستعمل انا. و lingettes كاينه هنا غادي ندير في ال sac ديالي، هذا يبقى غير في الدار. وشو اسمه هذا اللي دائما كنستعمل ديك الجبده على قبل كنطيب شي حاجة شي حلويات. ويوسف هنا هذا هو اللي كتشرب يوسف حليب وشعريه، كنستعمل هاد الشعرية هذا. وهنايا confiture، هذا confiture نقدر ندير بيه الكاطو ولا حلويات، فهمتوا. وهنا محمد كيحماق على كاشير ديال bébé، شفتوا. وصافي هنايا ال vanille و سباغيتي، وهذا على قبل ندير شي حلويات داك شوكولاته وبيبيات. وصافي سنيدة ومايونيز. وصافي هنا الزيت هاد اوني، هذا اللي كنستعمل فيه المواعين اوني. وهنا الزيت Lesieur. وصافي غادي نوريكم هذا اللي اخدتو تما في مخبازة. هانتوما قلت له خلطي ليا هذاك الشيء. صافي ديك الساعة خلطات ليا، نتوما نوريكم هنايا بحال كاطو، شفتو هو ماشي شي حاجة، ولكن المهم غادي ندير بها الاستراحة ديال الليلة. هانتوما شفتوه، وهداك الشي كامل 120 درهم، 20 درهم داكشي. قلت له خلطي. صافي هنايا هذا هو كنستعمل انا باش ندير فيها الكيكه هانتوما. وصافي داكشي اللي كاين اخواتي، وغنبقى غير نسكتف داكشي كامل. السلام عليكم اخواتي، صباح خير عليكم. اليوم فايق هنايا في الصباح باش نوجد خبز، نوجد عجينه ديال الخبز ديالي. وبزاف منكم سولوا ليا. وبزاف منكم قالوا لي عافاك يعني شارك معنا كيفاش تتوجدي عجينة ديال الخبز ديالك وكيطلع لك 100%. خاصنا هنا اخواتي ملح وخميرة ديال الخبز والسكر وماء دافي. بزاف منكم قالوا لي اشنو انواع الدقيق اللي تستعمليها. هذا هو اخواتي اللي تنستعمل دائما باش تندير خبز ومسمن. هانتوما صافي، ديك الساعة غادي نبدا دابا. ضروري كنصفيو ديك الدقيق وكنديرو هنا شوية النخاله ديال الخبز، فهمتوا؟ وصافي، ها انتم غادي ندير هنايا واحد النص ديال الملح على حساب، وهنايا واحد ملعقة، 1.5 ملعقة ديال السكر ولا سنيدة، وملعقة صغيرة من شو اسمه خميرة ديال الخبز. صافي، ديك الساعة تنرون غير بيدي، وبعد ما رونتو اخواتي، داك الماء الدافي اللي سخنتو تنضيفو مباشرة في الدقيق، وصافي حتى تنرون داكشي مزيان تتفزق كامل. هانتوما تناخد هنايا عجانة ديالي، هنايا تنركبوها مزيانة وتنركبو ديك عجانة وتخليها يعجن بوحديتها تما مدة أكثر من 5 دقائق على حسب. وصافي، ديك الساعة غادي نضيفو شوية الماء الا كان تشوفو يعني باقي زايد ماء ولا خاص ماء، تنضيفو شوية الماء حتى يطلق ديك العجينة بحال هاد الشكل هذا. هانتوما يوسف لاصق علي هنا. صافي، داك الساعة تندهن ايدي بالماء باش ما يلصق ليا يدي، تنحيدو داك الموس. هانتوما كيبقى بحال هكا، هاد هو الطريقة. صافي، هذا هو اخواتي. من بعد تنغطيو في الميكا. شوفوا داك الراس هذا ديال يوسف ماشي ديالي. صافي، تنغطيو هنايا في الميكا اخواتي باش نخليو يخمر على خاطرو، وتنديرو هنا منديل. صافي، ديك الساعة اخواتي، هانتوما ديك الساعة قرصتو وخليته يخمر تما حتى خمرات. دابا واجد باش نخبزوها، وهانتوما النتيجة ديال الخبز الصراحة واعرة. المهم درت هنايا ستة الخبز، وصراحة كيجي خبز رطوبة وكاع ما تتعجن، فهمتوه؟ هاد هو الطريقة باش تنعجن دائما اخواتي، الطريقة عجينة ديال الخبز ديالي. سلام سلام، اليوم نحن معروضين، داكشي غادي نخلي محمد يختار شنو غادي نلبس. هادي؟ ها هادي؟ هادي؟ صافي، اختارت لي الحوايج، وهنايا عاود الفولارات غادي نخليه هو يختار اشنو الوان اللي بغاة هو هنايا. صافي، هنا اختار هذاك اللون. عاود غادي نجيب هنايا النقابات ديالي، حتى نقابات خليه هو يختار اشنو الوان. وصافي، حتى هنايا غادي نخليه يختار السبرديلات. صافي، هذا هو outfit ديالي، عباية ديالي ازرق، وفولار ونقاب ديالي كحوي، وسبرديله ديالي كحوي. دابا غاديين اخواتي، شدينا الطريق غادي نمشيو الطونوبيل. وصافي، ديك الساعة وصلنا هنا، حطينا داك العشاء هنايا برخوق مع الشعرية، صراحة فن غزاله بنينه بزاف مع بصله. وهنايا عاود حطينا هنا البرخوق، لحم بالبرخوق، صراحة غزال، وشلاضة وكل شي، كل شي خير موجود في الطابلة. ومن بعد هذا هو ال flan مع كراميل مع فواكه، والحمد لله ديك الساعة الخير موجود. صباح خير عليكم اخواتي. اليوم فايق في الصباح باش نوجد فطور، قلت راسي خلينا نوجد حريشه هنايا. صافي، درت هنايا 3 كاس صغير من السميده، وغادي نغبروها، وغادي نزيد هنايا شوية دقيق ال force، وديك الساعة غادي نرون. صافي، هنا اخواتي غادي نضيفو فيها شوية الملح وشوية السكر. صافي، ديك الساعة غادي نغبرو عاود وغادي نرونوها. ومن بعد غادي نضيف هنايا نص خميره ديال الحلويات، ما غادي نضيفو داكشي كامل. غادي نضيفو غير النص، صافي غادي نرونو. وغادي ندير هنايا الزيت النباتية، وداك الساعة غادي نشوف القوام ديالو، ما غادي نضيف داكشي كامل على حسب. هانتوما بقى لي غير داكشي وصافي. غادي نحيد هنايا شوية باش ندهنو بيها الحريشه ديالنا، وداك الساعة غادي نضيفو شوية شوية الماء، ومن بعد غادي نضيفو داك الماء. هانتوما غادي نخلي تما شوية باش يشرب داكشي، ومن بعد غادي نجيب هنايا الطاجين ديالي وغادي ندهنو بها السميده اللي فزقنا من الزيت. صافي داك الساعة اخواتي غادي نقدو داك الحريشه ديالنا، وغادي نقدوها هنا في الجنب ملاقه، وداك الساعة غادي نطيبوها على خاطرو على نهار محيله وماشي محيله بزاف. صافي غادي نوجد هنايا اتاي، وغادي ندير ضروري الشيبة، وهاد هو حريشه ديالي. هانتوما الحريشه ديالي اخواتي غادي نقطع هنايا باقي سخونة، والصراحة زوينة بزاف بزاف، شفتوها. وضروري غادي نديرو حريشه الزيت العود. صافي ديك الساعة غادي نفطروا والحمد لله الخير موجود. وبعد اخواتي في الظهر عيطت لعجوزتي، قلت ما ديريش الغدا، غادي نجيبو الغدا. دابا جانا هنايا عند عجوزتي وجبنا الغدا، الفروز محمر. هاد الفروز محمر هذا صراحة نحمق عليها. وصافي ديك الساعة جبنا هذاك الشي باش نتغداو عائلة، نتغداو مع بعض وماشي غير داك الشي. انا نوريكم شنو بعد اخواتي. هذا المرقه ديالو والشلاضه ديالو. هانتوما صراحة عندهم الشلاضه، عندهم ماكله في داك ال restaurant طلبنا بيها، صراحة زوينة نقيين. هانتوما هذا هو الليدان، لا ماشي ليدان. صافي هنايا التشكتشوك، هذا عجوزتي صوبت التشكتشوك. صافي هنا هذا اللي في الروز مع البطاطا، هاد البطاطا حتى هذا مع في الروز. صافي ديك الساعة غادي نقدوه مزيان، ودرنا الشلاضه هنايا في الطباصل، والحمد لله داكشي اللي كاين اخواتي. هانتوما ومن بعد اخواتي ديك الساعة تغدينا والحمد لله الخير موجود. وصراحة ما كان من احسن الا كان عائلة مجموعة. وصافي داكشي اللي كاين اخواتي، وصحتكم وراحتكم، مع السلامة.